نهار السبت 13 نيسان 2024 الساعة اتناش وتلت، 12:30 إلا 5 الظهر، بنسمع صوت مي. نحن ببناية طابقين، أنا ساكن على الطابق الأول. نسمع صوت مي، منطل منلاقي إنه طايفة الدنيا من الخزانات المي على كعب البناية. في شي غريب. بنزل بلاقي كل موتورات الكهرباء تبع الخزانات المي مسروقين، ما عدا موتوري وموتور بيي، بس فكين البراغي تيسرقون ما قدروا يسرقون. فنحن عنا كاميرا محطوطة على كعب البناية فوق الخزانات وعلى المدخل البناية. مدخل البناية ما قدرت تاخدهم من ضوء الشمس، بس دغري من حد مطرح ما سرقوا الحرامية اللي هن شاب وبنت ومبينين بالفيديو منيح، بيطلعوا بيتخبوا على الدرج كرمال الكاميرا ما تلقطهم مزبوط هن وعم بيجهزوا لسرقتهم. بيرجعوا بينزلوا بياخدوا الموتورات المي، موتورات الكهرباء تبع خزانات المي، وبيحطوهم بوحدة بشنطة، وحدة بكيس، مدري 2 بكيس 2 بشنطة، بيحملوهم وبيضلون فلين. عادة على عينك يا تاجر الساعة 12:30 الظهر، يعني كل البناية معهم قاعدين بقلب بيوتهم.